Assalamu alaikum, bonjour, ravi de te rencontrer encore une fois sur ma chaîne YouTube, le français avec Fatima. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va comprendre comment lire une image. Alors, premièrement, on va définir l'image. نتعرفوا على l'image شنو هي. Une image est une représentation visuelle permettant de faire passer une idée ou de représenter une situation réelle ou fictive. الصورة هو واحد تقديم مرئي يعني شي حاجة كنشوفوها بعينينا permettant de faire passer une idée يعني كتمرر لينا واحد الفكره انطلاقا من هاد الصوره من ديك الصوره مثلا كنتوصل بواحد الفكره او دو بريزونتي او بيان ريبريزونتي اون سيتوياسيون ريال ولا كتعبر ولا كتقدم واحد الوضعيه حقيقيه اون سيتوياسيون ريال او فيكتيف او غير حقيقيه هي فيكتيف. il peut être de diverses natures يعني الصوره تقدر تكون ان ديسان يعني رسم فوتوغرافي افيش انفوغرافي اكسيتيرا تقدر تكون ان طابلو دو بانتر et ainsi de suite. L'analyse d'une image permet de mettre en évidence le message qu'elle véhicule. التحليل الاناليز هو التحليل تحليل الصوره كيخلينا اننا نتعرفوا على الرساله اللي كتحتويها هذه الصوره سواء كان رسم سواء كان لوحه تشكيليه سواء كان اون افيش يعني اون افيش مي كادر لا افيش باغ اكزومبل افيش بوبليسيتير يعني شنو هي بالعربيه افيش ما جانيش لو مو يعني مثلا في الاشهار تيكون واحد لافيش ديال الاشهار هذيك هي لافيش et ainsi de suite. لي ميثود كيفاش نقدروا نحللوا الصوره اول حاجه لا بروميير ايتاب اي ديدونتيفيي لا ناتور دو ليماج يعني اول طريقه اللي نقدروا نديروها باش نحللوا واحد الصوره هو نتعرفوا على طبيعه الصوره لا ناتور دو ليماج كيف ما قلت لكم قبل واش رسم واش طابلو ولا ان افيش او بيان اون فوتوغراف يعني اذا كانت صوره شخص ولا صوره تم التقاطها عن طريق آلة التصوير. La deuxième étape est de trouver la source de l'image et ses conditions de diffusion. المرحلة الثانية في التحليل هو خصنا نتعرفوا على المصدر ديال هاد الصورة شكون اللي قام بهاد الصورة هذه شكون مثلا إلا كان رسم شكون اللي رسمه يعني كاين لوحة تشكيلية شكون اللي قام بصباغة هاد اللوحة هذه إلا كانت اون افيش بوبليسيتير شكون اللي قام بصنع هاد لافيش et ainsi de suite. Et ces conditions de diffusion شنو هما الظروف اللي تم تمريرها يعني أو يعني الظروف اللي تمت فيها هاد الصورة هادي. La date de publication est souvent une information importante يعني حتى في لا دات يعني إمتى هاد الصورة تم النشر ديالها هاد لانفورماسيون حتى هي بعمر تكون importante. لا تخوازيام ايتاب المرحله الثالثه الى ديسكريبسيون د ليماج يعني وصف الصوره يعني او ثالث حاجه خصني نديرها هي نوصف هذيك الصوره سي ديسكريبسيون دو تيتر ميثوديك يعني خص تكون هاد لا ديسكريبسيون ما كتكونش بعشوائيه الوصف خص يكون واحد الوصف منهجي يعني كنتبع واحد المنهجيه دابور ديكريغ لي زيليمون سونترو اول حاجه خصني نوصف الاشياء اللي كيكونوا في الوسط ديال الصوره او بروميير بلون يعني في الواجهه يعني اول حاجه كتبان ليا بي او سكوند بلون يعني في السكوند بلون يعني الخلفيه يعني في الصوره كتكون واحد الخلفيه كذلك حتى هي نوصفها et les éléments périphériques et ainsi de suite. Il permet de voir ce que le concepteur de l'image a voulu mettre en avant. يعني هذا الوصف هذا تيخلينا ان هذاك الشخص لو كونسيبتور الشخص اللي دار هذيك الصوره كنتعرفوا على شنو بغى يوصل لنا شنو بغى يمرر لنا كميساج. Quatrième étape, enfin, le décryptage de l'image et de son message est possible en prenant en compte les éléments identifiés lors des précédentes étapes. Il s'agit de comprendre le message que l'auteur a voulu transmettre et le but de son œuvre. يعني هنا بصفة عامة آخر حاجة خصنا نتعرفوا على أشنو هاد الميساج بالضبط شنو هو الهدف من هذا الميساج وشنو الهدف من هذا المؤلف سي اون اوفر يعني ان طابلو سي اون اوفر يعني مثلا كنهضروا على لوحه تشكيليه هذاك راه اوفر مؤلف واللي رسمه واحد الرسام ولا واحد الفنان اللي اي ماشي كيرسم اعتباطيا وانما كيرسم باش كيمرر لنا مجموعه من الرسائل. Alors, cette dernière étape peut s'accompagner d'une analyse critique de ce message يعني آخر حاجة كنديرها هو كنتقد هذيك الصورة ولا كنتقد هذيك الرسالة اللي بغى داك الشخص أنه يمررها لنا انطلاقا من هذيك الصورة. الوغ لي ليماج سويفونت دابا غادي نمشيو نشوفوا واحد ليماج كاينه نيت عندكم في الكتاب لي زوفر انتيغرال سيت اكسبري درت لكم هاد الصوره هادي اللي فيها اون بيب نورمالمون ملي تنشوفوها المره الاولى كتبان لينا اون بيب ولكن هنايا الرسام قال سوسي ني با اون بيب هادي ماشي بيب لا بيب واحد لوتي كتستعمل في التدخين
راني نحللوا هاد الصورة. الوغ لي كيستيون اللي كيكونوا غالبا شائعين كيطرحوا باش نقوموا بتحليل الصورة، كتكون اول سؤال هو كاي لا ناتور دو ليماج، شنو هي الطبيعة ديال هاد الصورة. لا ناتور كوريسبون او تيب ديماج دونت لي كيستيون. Est-ce que c'est une photographie, un dessin, une affiche ou bien quoi? Quelle est la nature de cette image? Pardon, quelle est la source de cette image? Il faut identifier l'auteur de l'image. يعني خصنا نتعرفوا على الشخص اللي صايب هذيك l'image et repérer d'où elle provient. ونتعرفوا كذلك منين يعني منين هو، علاش هو دار هذيك الإيماج هذيك. On peut trouver par exemple présenter cette image، يعني قدم لنا هاد الصورة، كيفاش انت كتبان لك هاد الصورة. quel est le message véhiculé par cette image؟ يعني شنو هي الرسالة اللي هاد الصورة هذه بغات توصل لنا. Alors les réponses. Quelle est la nature de l'image؟ C'est un tableau de peinture. هذاك واحد لو tableau de peinture، يعني لوحة تشكيلية. Quelle est la source de cette image؟ un des tableaux les plus célèbres de René Magritte، يعني واحد الرسام فنان تشكيلي معروف رسم هاد لو طابلو هادو، وهذا لو طابلو واحد من لي طابلو المشهورين عنده، سميتو الفنان سميتو René Magritte. Présenter cette image, on a l'intention la plus évidente de Magritte est de montrer que, même peinte de la manière la plus réaliste qui soit, une pipe représentée dans un tableau n'est pas une pipe. يعني النية l'intention، يعني النية ديال هاد الرسام ولا هاد الفنان اللي سميتو ماغريت هو يبين لنا دو مونطري كو، يبين لنا كو ميم بان دو لا مانيير لا بلو رياليست كي سوا، ميم واخا كنرسمو شي حاجه اللي هي حقيقيه بحال لا بيب حقيقيه، اون بيب ريبريزونتي دون ان طابلو ني با اون بيب. دونك هذيك لا بيب اللي كتبان لينا في لو طابلو واخا هي كتبان حقيقيه، ولكن هي راه ماشي لا بيب، حيتاش هي ماشي حقيقيه، حيتاش هي غير صوره. داكشي علاش كاتب سوسي ني با اون بيب. Quel est le message véhiculé pour cette image؟ donc الرسالة اللي بغا يوصل لنا هاد الفنان. il ne reste qu'une image de pipe qu'on ne peut ni bourrer، ça veut dire remplir، يعني هنايا عندنا غير الصورة ديال واحد لا بيب اللي ما نقدروش نعمروها، يعني ندير فيها ديك المادة المدخنة. ني فيمي ما نقدروش كذلك الشخص مثلا ما يقدرش يستعملها ويدخنها، وبين يدخن بها. quand on le ferait avec une vraie pipe، يعني لا vraie pipe كنقدروا نشدوها بين يدينا ونقدروا نديروها فمنا ونقدروا ندخنوا بها، ولكن هذه نو parce que c'est une image. هذاك الشيء علاش كاتب ceci n'est pas une vraie pipe، يعني واخا كتبان لك هي بحال حقيقيه ولكن هذه راه غير ايماج. هادشي اللي كيقصد هاد الفنان. الوغ كنتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش نقدروا نخدموا لا ليكتور دون ايماج، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. او revoir.